ترى والله ما يصير هيجي. اي والله احترقنا. خلينا نروح نحكي وياها عسى ولعل. ما يفيد وياها الحكي. تمشي ما وهي تقريبا بكيفي. بعدين مو المفروض انت مثلها؟ شو صوتك وملامحك خشنات. شرفك هو هذا سؤال وتسألينه؟ لا والله بس تهلوس من الحر. هسه ما قلتوا لي شنو المطلوب مني؟ اريدك تحرقين الارض حالها حالها. مال احرقها كلها ما اقدر، بس اختاروا لي منطقة عشوائيا وشوفوا شلون راح اسقفها لها. ما يكون خاطركم الا طيب. خرب، يعني ما لقيت ولا العراق. ليش؟ وبشبابي حاولت ويا العراق وما فاد بوقتها. هاي عود انت الشمس وبالك عني، تالي طلعتي بوخه. واخر ليه غاد لا اسويكم مخلمه. فراقهم. اقول لك خير يا شايب، قول. ما تسوي لي شارع من موتاك. يبون فوق جوا قاعد بهالشمس. لا جوا خنقه هنا احسن، جوا شمس الله. ها ولا تنسين علبة التتين، جيبي لي اياها خلي الف لي كم جقاره. ماكو فايدة. إذا هذا شايبهم اللي مو بس رجله بالقبر، هذا بس راسه برا القبر وما عبرني، لعد البقية شلون؟ خلص خير خلص، لا يروح يصير بيك شيء. وأنا أقول ليش ذول أكو بيهم من يبوق ويقتلوا وما يخاف؟ ثار طلعوا مسوين بروفا جهنم وماخذين احتياطاتهم.